الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، جزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أجرني الله إياكم منها ومن حرها ومن قعرها وظلامها وظلماتها ومن كل ما يؤدي إليها، آمين وآمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد في الفقر وفي الغنى، ولك الحمد في المرض وفي الصحة، لك الحمد في كل حال وحين، ولك الحمد في كل وقت وحين، ولك الحمد رب السماوات السبع والأرضين، إله الأولين والآخرين، ناصر المظلومين والمستضعفين. اللهم لك الحمد أنت الله في السماء إله وفي الأرض إله، ومعنا بعلمه أينما حللنا وارتحلنا وصلنا وجلنا إله. لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك ولا رب سواك، ولا عظيم غيرك ولا رب سواك، ولا إله غيرك ولا رب سواك. بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله بها بدأنا وعلى ربنا توكلنا وبه استعنا وبه استجرنا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. أعيذكم بكلمات الله شيطان وغام، ومن كل عين لام. أعيذكم بكلمات الله التام من غضبه وعقابه، ومن شر شره، ومن شر كل دابة
فتنتها ومن شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض. بسم الله يقيك والله يرعاك والله يشفيك والله يجيرك والله يجبرك والله يعيذك والله يعاصمك والله يحفظك والله يرعاك. بسم الله يقيك من وساوس الصدر وشتات الأمر. بسم الله يقيك من الأمراض والأوهام ونزغات الشياطين ومن الأسقام من الكوابيس ومن مزعجات الأحلام. بسم الله يقيك والله يرعاك والله يشفيك والله يجيرك والله يجبرك والله يعيذك والله يعاصمك والله يحفظك والله يرعاك. بسم الله يقيك من كل داء يؤذيك من كل بلاء يؤذيك من كل شر وشقاء يشقيك من كل نفس أو عين حاق أو عين حاسد. بسم الله يقيك من كل نفس أو سحر ساح أو كيد كائن. بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذك بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض. بسم الله يقيك والله يرعاك والله يشفيك والله يجيرك والله يجبرك والله يعيذك. بسم الله يرقيك من وساوس الصدر وشتات الأمر. بسم الله يرقيك من الأمراض والأوهام نزغات الشياطين ومن الأسقام من الكوابيس ومن مزعجات الأحلام. بسم الله اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وماذا
اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما أبرت، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما كبرت، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما قالت ما شاء الله، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما قالت تبارك الله، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت، اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت، اللهم أبطل أثر كل عين حاسدة تتمنى زوال النعم، تتمنى زوال النعم، تتمنى زوال النعم، اللهم أبطل أثر كل عين غادرة فاجرة فاسقة، اللهم اطفئ حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم اخرج حرها، اللهم ازل اذاها، ازل اذاها وضررها وضرها وشرها، اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل اذاها، ازل اذاها، ازل اذاها وضررها وضرها وشرها، اللهم اخرج حرها وابرد حرها واطفئ حرها وازل اذاها وضررها وشرها، ام يحسدون الناس على ما اتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله، على ما آتاهم الله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا، وكفى بجهنم سعيرا، وكفى بجهنم سعيرا، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله، على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. بسم الله، توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو
السميع العليم وهو السميع العليم وهو السميع العليم وهو السميع العليم. بسم الله تخرج كل عين نظرت وما ذكرت عين نظرت وما بركت عين نظرت وما كبرت عين نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله. بسم الله تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين أصابت من الإنس والجان. بسم الله تبطل كل عين نظرت وما ذكرت من الإنس والجان أصابت نظرت وما ذكرت من الإنس والجان أصابت وما بركت نظرت وما كبرت نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله نظرت وما ذكرت نظرت وما بركت نظرت وما كبرت نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله. بسم الله تبطل كل عين بسم الله تبطل كل عين حار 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 اللهم اطف حرها اللهم ابرد حرها اللهم اخرج حرها اللهم ازل اذاها وضررها وضرها وشرها اللهم اطفا حرها اللهم ابرد حرها اللهم اخرج حرها اللهم ازل اذاها وضررها وشرها. ام يحسدون الناس على آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله من فضله على ما آتاهم الله من فضله على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس يحسدون الناس على ما آتاهم الله على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
صدعا وكفى بجهنم سعيرا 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 أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا اللهم أبطل عين الإنس والجان اللهم أخرج عين الإنس والجان اللهم أزل أذى وضرر وضر أعين الإنس والجان اللهم أبطل عين الإنس والجان اللهم أخرج عين الإنس والجان اللهم أطفئ عين الإنس والجان اللهم أخرج عين الإنس والجان اللهم أزل أذى وضرر وضر أعين الإنس والجان اللهم أبطل حسدا على المحبة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على المحبة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على المحبة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على المودة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على الألفة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على المودة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على المودة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على المحبة بين الزوجة وحسدا على الألفة بين الزوجة على المحبة بين الزوجة وزوجها اللهم أبطل حسدا على الألفة بين الزوجة وزوجها الأزواج على طيب المعشر والعشرة بين الأزواج على المحبة بين الأزواج على المودة بين الأزواج على المحبة بين الأزواج على المحبة بين الأزواج على المودة بين الأزواج على المودة بين الأزواج بسم الله بسم الله بسم الله تخرج حرارة العين والحسد من العقل والمخ والبدن والروح والجسد تخرج حرارة العين والحسد من الدم والعروق والجسد تخرج حرارة العين والحسد من الجمال من الجمال تخرج حرارة العين والحسد من الصحة تخرج حرارة العين والحسد من الصحة من الصحة من الصحة من الصحة من الصحة من الصحة
من الصحة، تخرج كل عين قويا من الصحة، تخرج كل عين حارة
سكن بها جني، عمر بها جني، دخل بها جني، سكن به يندس يتوارى جني، يستخفي يتوارى جني، يختبئ يتوارى، استغل بالعين والحسد، تقوى بالعين والحسد، بعين قوية وحسد، بعين حارة حارة حارة، اللهم اخرج حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم ازل اذاها وضرها وشرها، اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وازل اذاها وضررها وشرها. بسم الله تخرج كل عين، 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 تبطل كل عين، تطفأ كل عين، تزول كل عين، تخرج كل عين، تخرج كل عين، اللهم اخرج حرها وحرارتها، اللهم ابرد حرها وحرارتها، اللهم اطفئ حرها وحرارتها، اللهم ازل اذاها وضررها وضرها وشرها، اللهم اطفئ حرها وحرارتها وابرد حرها وحرارتها، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اطفئ حرها وازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وازل اذاها وضررها وضرها وشرها، اللهم اطفئ حرها وابرد حرها وازل اذاها وضررها وضرها وشرها. بسم الله تبطل كل عين، تبطل كل عين، تبطل كل عين، تخرج كل عين، تزول كل عين، اللهم ابرد حرها، اللهم اطفئ حرها، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اطفئ حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها، اللهم اطفئ حرها، اللهم ابرد حرها، اللهم ازل اذاها وضررها وشرها، لا تدرك كل بصر وهو يدرك الابصار، وهو اللطيف الخبير، ام زاغت عنهم الابصار فرجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وحفظناها من كل شيطان رجيم، اللهم اخرج حر كل عين وابطل حر كل عين واطفئ حر كل عين، من الاقارب والقريبات، من الجيران والجارات، من الاقارب والقريبات، من الجيران والجارات، من الجيران والجارات، من الاقارب والقريبات،
والجارات من الجيران والجارات من الأقرباء والقريبات تطل بأمر الله كل عين غادرة تطل بأمر الله كل عين فاجرة تطل بأمر الله كل عين فاسقة تطل كل عين نظرت وما ذكرت تطل كل عين نظرت وما بركت وما قالت ما شاء الله في كل شيء ما شاء الله في كل شيء ما شاء الله الله أكبر من كل جان الله أكبر من كل جان الله أكبر من كل جان من كل جان عمر العقل والرأس والمخ والأفكار عمر الأبدان عمر الأبدان بسحر للتفريق بين الزوجة وزوجها بسحر لنفور الزوجة من زوجها بسحر لزرع الحقد والعداوة والبغضاء بين الزوجة وزوجها بسحر عقد لنفور الزوجة من زوجها بالقلوب والأجساد بالقلوب والأجساد بالقلوب والأجساد اللهم أبطل سحر العقد للتفريق بين الزوجة وزوجها نفور الزوجة من زوجها تعطيل الحب والمحبة بين الزوجة وزوجها التفريق بين الزوجة وزوجها العداوة والبغضاء بين الزوجة وزوجها بالقلوب والأجساد بالقلوب والأجساد اللهم أبطل كل سحر عليه عاشق اللهم أبطل كل سحر عليه عاشق اللهم أبطل كل سحر دخل به عاشق اللهم أبطل كل سحر عمر به عاشق اللهم أبطل كل سحر سكن به عاشق اللهم أبطل كل سحر دخل به عاشق اللهم أبطل كل سحر علي عاشق عمر به عاشق دخل به عاشق عاشق اللهم بطل كل سحر علي عاشق اللهم بطل كل سحر علي عاشق سكن عاشق على الرأس عاشق على العقل عاشق على المخ عاشق على الجمال على الجمال على الجمال على الجمال على الرزق والمال على الذرية على الذرية على الذرية على بر الزوجة لزوجها على طاعة الزوجة لزوجها على إحسان الزوجة لزوجها يطل كل سحر عظيم أصاب في كل شيء أصاب وكلوا به جان قيدوا به جان سرقوا به جان دكن به جان عمر به جان يسمع ويرى جان يمتس يتوارى جان يستخفي يتوارى جان يختبي ويتوارى جان على الجمال على الرزق والمال على الصحة بسم الله تبطل كل عين خدمها بسم الله تبطل كل عين خدمها بما تقوى تبطل كل عين خدمها بما تقوى عين تبطل كل عين خدمها بما تقوى تبطل كل عين خدمها بما تقوى تبطل كل عين خدمها بما تقوى
تقر كل عين خدمها بها أن تقوى عين توكل بها بها تقوى عين اللهم أخرج حر كل عين اللهم أبرد حر كل عين اللهم أطفئ حر كل عين اللهم أزل أذى وضر وضر كل عين اللهم أطفئ حر كل عين اللهم أبرد حر كل عين اللهم أخرج حر كل عين اللهم أزل أذى وضر وضر كل عين بسم الله الواحد الأحد تبطن كل عين وحسد تخرج كل عين وحسد تطفأ كل عين وحسد تزول كل عين وحسد تخرج كل عين وحسد تبطن كل عين وحسد نظرت وما ذكرت وحسد نظرت ولا بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله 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 اللهم فك كل عقدة على الرأس والعورات اللهم دمر كل عقدة على الرأس والعورات اللهم فجر كل عقدة على الجمال اللهم حط كل عقدة في البطن والأمعاء اللهم دمر كل عقدة في الصدر وعلى القلب في الصدر وعلى القلب في الصدر وعلى القلب بسحر على القلب على المشاعر على القلب على الإحساس على القلب بسم الله يغفر كل سحر خفي على قلبها صنعه جان عاشق صنعته جنية حية بسحر عظيم من الإنس جددوه وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا اللهم أبطل كل سحر خفي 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 اللهم أبطل كل سحر عظيم خفي اللهم أبطل كل سحر خفي اللهم أبطل كل سحر عظيم خفي قديم خفي قوي خفي اللهم أبطل كل سحر أينما كان وكيفما كان أينما استخفى وكان أينما ترى وكان إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله تحل كل عقدة على اللسان عقد الساحر بها لسانه عن طريقه وكلامه واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني من لساني من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني من لساني يفقه قولي تحل كل عقدة من اللسان في اللسان تحل كل عقدة على اللسان في اللسان تفك كل عقدة في اللسان على اللسان تدمر كل عقدة في اللسان على اللسان تحل كل عقدة في اللسان على اللسان تفك
فك كل عقدة في اللسان على لسان، تدمر كل عقدة في اللسان على لسان، تكسر كل عقدة في اللسان على لسان، تدمر كل عقدة في اللسان على لسان، وحل كل عقدة في اللسان على لسان، تكسر كل عقدة في اللسان على لسان، عطلت نطق الكلام. اللهم فك كل عقدة عقدت لسان وعطلت نطق الكلام عليها جني جني عقدوا لسان، ربطوا لسان، صفدوا لسان. اللهم فك كل عقدة على لسان، اللهم دمر كل عقدة على لسان، اللهم فجر كل عقدة على لسان، وحط كل عقدة على لسان، واكسر كل عقدة على لسان، تحل عقد لسان، تحل عقد لسان، تفك عقد لسان، تدمر عقد لسان، تحل عقد لسان، تكسر عقد لسان، تفجر عقد لسان، تدمر عقد لسان، تحل عقد لسان، تكسر عقد لسان، تفجر عقد لسان، تدمر عقد لسان، تحل عقد لسان، تفك عقد لسان، تدمر عقد لسان، تكسر عقد لسان، تحل عقد لسان. اللهم فجر عقد لسان ودمر عقد لسان واكسر عقد لسان وحطم عقد لسان، تحل كل عقدة باللسان على لسان، عطلت وفق الكلام. بسم الله تحل كل عقدة في الرأس والمخ والعقل والأفكار، تحل كل عقدة على القلب على القلب على القلب على القلب، تحل كل عقدة في الصدر ضيقت الصدر وقطعت الأنفاس وقطعت الأنفاس وقطعت الأنفاس، تحل كل عقدة في البطن والأمعاء، تفك كل عقدة في البطن والأمعاء، تنسف كل عقدة في البطن والأمعاء، تفجر كل عقدة في البطن والأمعاء، تحل كل عقدة في الأرحام على الأرحام في الأرحام على الأرحام في الأرحام على الأرحام، تحل كل عقدة في الأرحام على الأرحام، تفجر كل عقدة في الأرحام على الأرحام، تدمر كل عقدة في الأرحام على الأرحام. اللهم فجر عقد الأرحام، اللهم دمر عقد الأرحام، اللهم اكسر عقد الأرحام، اللهم حطم عقد الأرحام، اللهم دمر عقد الأرحام، اللهم فجر عقد الأرحام، اللهم دمر عقد الأرحام، وحطم عقد الأرحام، واكسر عقد الأرحام، تدمر عقد الأرحام في الأرحام على الأرحام. بسم الله تحل كل عقدة في الظهر والفقرات، تحل كل عقدة في العظام والمفاصل في الأيدي والأرجل والأقدام والأكتاف، تحل كل العقد أمراضة البدن أثقلت البدن أمراضة البدن أثقلت البدن أمراضة البدن أثقلت البدن، تحل العقد كلها أعظمها وأقدمها وأقواها وأمتنها، تحل العقد كلها أكبرها وأصغرها، تحل العقد كلها قديمها وجديدها، تحل العقد كلها من الإنس والجان من الإنس والجان من الإنس والجان من الجان من الجان، تحل عقد الجان عقدها جان ربطها جان صفدها جان، تحل عقد الجان تفك عقد الجان تدمر عقد الجان تكسر عقد الجان، اللهم فجر عقد الجان، اللهم دمر عقد الجان، اللهم حطم عقد الجان، اللهم اكسر عقد الجان، اللهم دك عقد الجان، تدك عقد الجن دكا دكا، تفجر عقد الجن تدمر عقد الجن تكسر عقد الجن، تحطم عقد الجن تنسف عقد الجن، تكسر عقد الجن تدمر عقد الجن، تحطم عقد الجن تنسف عقد الجن، تكسر عقد الجن تحطم عقد الجن، تدك عقد الجن دكا دكا، تدمر عقد الجن تفجر عقد الجن تنسف عقد الجن، اللهم فجر عقد الجن اللهم حطم عقد الجن. بسم الله العظيم الكريم، يكسر كل حصن عظيم استخفى خلفه، يكسر كل حصن عظيم استخفى خلفه، يكسر كل حصن عظيم توارى خلفه، يكسر كل حصن عظيم اندس خلفه، يكسر كل حصن عظيم اختبأ خلفه، عظيم توارى خلفه، يفجر كل حصن عظيم اختبأ خلفه، يدمر كل حصن عظيم اندس خلفه، يفجر كل حصن عظيم توارى خلفه، يفجر كل حصن عظيم استخفى خلفه، يفجر كل حصن عظيم توارى خلفه، توارى خلفه، توارى خلفه، يدمر كل حصن عظيم توارى خلفه، توارى خلفه، توارى خلفه، استخفى خلفه، دس خلفه، اختبأ خلفه، استخفى خلفه، توارى خلفه، استخفى خلفه، دس خلفه، اختبأ خلفه، يكسر كل حصن عظيم توارت خلفه حيا، دس خلفه حيا،
سكنت الأرجل والأقدام حيا، استخفت في الأرجل والأقدام حيا. الله أكبر من كل حية تسمع وترى حية، أن السد ترى حية، تستخفي تتوارى حية، تختبئ تتوارى حية. الله أكبر من كل حية، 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 الله أكبر من كل حية. دست وتوارت، اختبأت وتوارت، استخفت وتوارت، دست وتوارت، وكلت بأسحار للتفريق والطلاق، سلطوها بأسحار للتفريق والطلاق، وكلوها بأسحار للتفريق والطلاق، قيدوها بأسحار للتفريق والطلاق، أرسلوها بأسحار للتفريق والطلاق، قيدوها بأسحار للتفريق والطلاق، عظيمة للتفريق والطلاق، قديمة للتفريق والطلاق، قوية للتفريق والطلاق، وكلت بأسحار للتفريق والطلاق، قيدوها بأسحار للتفريق والطلاق، وكلت بأسحار للتفريق والطلاق، عظم بسحر للتفريق والطلاق، قيدوها بسحر للتفريق والطلاق، عظيم للتفريق والطلاق، قوي للتفريق والطلاق. اللهم بطل أسحار الفراق والطلاق، اللهم بطل أسحار الفراق والطلاق، اللهم اخرج أسحار الفراق والطلاق، اللهم ابطل كل سحر عقد للتفريق بين الزوجة وزوجها، بين الزوجة وزوجها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون، يتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، يتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله،
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم يتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه بين المرء وزوجه بين المرء وزوجه بين المرء وزوجه وسحروا أعين الناس واسترهبوهم سنين طويلة عاشق
ويرى عاشق يندس ويتوارى عاشق يستخفي يتوارى عاشق يختبئ ويتوارى عاشق يندس ويتوارى عاشق يستخفي ويتوارى عاشق يختبئ ويتوارى عاشق يندس ويتوارى عاشق يستخفي ويتوارى عاشق يختبئ ويتوارى عاشق يندس ويتوارى عاشق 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 الله أكبر بكل عاشق تقوى بعين عاشق جدد الأسحار عاشق وكله بسحر للفراق والطلاق للتفريق والطلاق للنفور والطلاق عاشق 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 الله أكبر بكل عاشق على الرأس سكن الرأس استخفى في الرأس توارى في الرأس دس في الرأس على العقل والرأس على المخ والرأس عاشق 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 جني عاشق شيطان عاشق مارد عاشق طيار عاشق طيار عاشق طيار عاشق طيار عاشق طيار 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 ولي أجنحة ولي أجنحة ولي أجنحة ولي أجنحة استخفى بقوة وإحكام بسم الله تدمر أعظم حصونه بسم الله تدمر أعظم حصونه بسم الله تدمر أعظم حصونه بسم الله تكسر أعظم حصونه بسم الله تفجر أعظم حصونه بسم الله تدمر أعظم حصونه بسم الله تدك كل حصونه تدمر كل حصونه تفجر كل حصونه تدمر كل حصون تفجر كل حصون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون
أبرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا فدمرناها تدميرا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين دمرناهم وقومهم أجمعين بسم الله يدمر كل حصن عظيم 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 بسم الله يفجر كل حصن عظيم اللهم دمر حصونهم اللهم فجر حصونهم اللهم اكسر حصونهم اللهم دمر حصونهم اللهم فجر حصونهم اللهم اكسر حصونهم اللهم دك حصونهم دكا دكا اللهم دك حصونهم دكا دكا اللهم دك حصونهم دكا دكا اللهم دمر حصونهم وفجر حصونهم وحطم حصونهم واكسر حصونهم اللهم لا تبقي لهم حصنا ولا موطنا ولا سكنا ولا مخبأ ولا ثغرا ولا وكرا ولا جحرا ولا دارا بسم الله تدمر أعظم الحصون وأقواها وأمتنها وأحكمها وأقدمها وأعظمها بسم الله تدمر كل الحصون أينما كانت في الأرحام والبطون والأمعاء والرأس والقلب اللهم دمر كل حصن على القلب اللهم فجر كل حصن على القلب اللهم دمر كل حصن على القلب اللهم اكسر كل حصن على القلب يدمر كل حصن عظيم على القلب اسمعني. وأفضل شيء أقدمه دائما في البداية وأجمل كلام أقدمه لك وأبحث عن الطريقة السهلة التي لا تؤدي بك إلى هلاك التي لا تؤدي بك إلى تعب شديد أقصد تبحث عن الطريق السهل الذي لن تتعب بعده لأن إذا اخترت السبيل للصبر والجلد والقوة ستضعف في الأخير إذا كان ما سقط عليك الآن آلمك وأوجعك فالذي سيأتي بعده سيكون أشد للصبر دائما حدود وصبرك سينفذ في نهاية المطاف
ربما ستكون الخاتمة سيئة جدا. هذا أول لقاء لي معك بعد غياب طويل، هذه أول حصة عندي معك، فأنا أنصحك لوجه الله أن تتواضع ونبحث عن الحل السليم بلا ضغب ولا ألم ولا تعذيب، لأن هذا سينجيك من عذاب أليم. أما عكس ذلك من الصبر والاختباء فلن يفيدك في شيء، والله العظيم لن يفيدك في شيء، لن تجني منه إلا السوء، ولن تجني منه إلا الضرر، ولن تجني منه إلا التعب. وأنا لا أريدك أن تتعب، أريد أن أصل معك إلى حل بإذن الله عز وجل سليم طيب مبارك بلا تعب ولا ألم ولا شقاء. وهذا من باب التذكرة فقط، ولله الأمر من قبل ومن بعد. نعم، إذا سألتك أسئلة وأجبتني عليها نتعاون، عندي أسئلة تجيب على أسئلتي نتعاون، ويكف عنك الألم، يكون أقطع عليك عهدا أنك إذا توضعت معي وبحثنا جميعا عن الحل بهدوء وبلين كن على يقين أقطع معك عهدا، وذلك بشرط أنك تبين لي حسن نيتك وأن نيتك طيبة وأنك تريد الخير. أما إذا كان عكس ذلك لن ترى مني إلا ما لا يصبك إلا السوء إلا الظلمة والسواد. أول سؤال، بعيدا على سبب الدخول، تحبها؟ يكفيني غير رأسك، حرك لي غير رأسك. تحبها؟ كلما ذكرنا القلب تأثرت، إذا قلنا عقدة في القلب تأثرت، إذا قلنا سحر على قلبها وإحساسها تأثرت، إذا قلنا يستقر في القلب تأثرت، كلما ذكرنا القلب والإحساس والمشاعر تأثرت. تحبها؟ أنت تحبها؟ سنين وأنت فيها؟ مدة طويلة وأنت في هذا الجسد؟ كم سنة تقريبا وأنت فيها؟